لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. بشكل عام، السعال هو طبيعي تماما، حيث يساعد السعال في الحفاظ على حلقك والرئتين خالية تماما من البلغم والمهيجات الأخرى. ومع ذلك يمكن أن يكون السعال المستمر أيضا بسبب أعراض لحالات أخرى، مثل الحساسية أو العدوى الفيروسية أو العدوى البكتيرية. أحيانا لا يكون السعال ناتجا عن أي شيء متعلق برئتيك، حيث يمكن أن يكون بسبب ارتجاع المريء. عادة ما يلجأ الأطباء لعلاج السعال الناتج عن نزلات البرد والحساسية والتهابات الجيوب الأنفية عن طريق الأدوية المضادة للالتهابات والمضادات الحيوية. جنبا إلى جنب مع العلاج الدوائي، هناك خيارات أخرى طبيعية تساعد على التخلص من السعال بطرق طبيعية. سنعرض في هذا المقطع أهم خلطة فعالة للقضاء على التهاب الحلق طبيعيا وبشكل فعال، مع عدد قليل من المكونات الموجودة في البيت وخلال بضع دقائق من الجهد. سيكون هذا العلاج المنزلي الفعال جاهزا على طاولتك. ستندهش بعد تجربة هذا العلاج من مدى الراحة التي ستشعر بها، ولن تتخيل مدى سرعة نجاح هذه الخلطة في القضاء على السعال الذي تعاني منه بأسرع وقت. هذه الخلطة تطهر الحلق وتجعل المريض ينام الليل بكل هدوء. المكونات القوية في هذا العلاج هي مكونات شائعة تستعملها يوميا، والتي تعمل معا لإنشاء علاج فعال لأعراض البرد. هذا العلاج بالتأكيد يستحق المحاولة قبل اللجوء إلى خزانة الأدوية كل شتاء. والآن يتكون العلاج من المواد التالية: ربع ملعقة صغيرة من الزنجبيل المطحون، ربع ملعقة صغيرة من فلفل كايان الحار المطحون، ملعقتان كبيرتان من الخل، ملعقتان كبيرتان من العسل، ملعقتان كبيرتان من الماء. والآن الطريقة: قم بوضع العسل والخل والماء والفلفل المطحون والزنجبيل في برطمان صغير، وقم برج المكونات حتى تخلط جيدا. اترك الخليط في درجة حرارة الغرفة لبضعة أيام، وقم بوضعه في الثلاجة إذا زادت المدة. قم برج العبوة جيدا قبل كل استخدام. البهارات لن تذوب في هذا السائل، ولن يكون السائل كثيفا ويجب أن يظل مائيا. يتم تناول هذا الخليط عندما تبدأ بالشعور بالسعال. ملعقة كبيرة للبالغين وملعقة صغيرة للأطفال. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.